هذا الوزير اللي مخرب لينا التعليم العمومي ديالنا. هذا الوزير لا علاقة له بالتعليم. هو كيفاش دخل التعليم؟ الا عنده شوية ديال الكرامة غيستقل، غيستقل الوزير ويخليه شي واحد اللي غيعرف شنو هي التعليم. لان بزاف هادشي، بزاف هادشي، بزاف. هادو دابا، هادو اللي تتشوفهم كيفاش غيطلعوا؟ واش هادو غتعطيهم مسؤوليه؟ واش هادو غيهزوا المشعل؟ ها كيفاش؟ انا ما عندنا والو، راه الدفتر ديال التلاميذ كله خاوي. بزاف اخويا، هادشي بزاف. زاد دخلت عليك والله. شحال يزيدوا، شحال يزيدوا؟ هاد الاستاذ مغنيه كيجيبوها لينا، شحال كيعطوها من مليون؟ ملي كتجي تشطح، كتجي تشطح، ها شحال كيعطوها؟ شحال كيعطوها؟ مليار. علاش هاد الاستاذ اللي كيطلع لنا حنا اجيال، علاش اللي ما يزيدوش؟ علاش اللي ما يزيدوش؟ درتو ما بغيتو، هزيتو الاسعار، هزيتو المناقصه، راه حيدتوها غير بالضحك، غير دمرتونا في المعيشه، طاطا والمعيشه والمآسات القضية وقيامه ولا صوره ودق و l'essence والمازوت وزيد وزيد. كنحيوا الاساتذة اللي قراو، كمل. انا تنحيي اي استاذ، ماشي اللي قراني، اي استاذ. شتا هذاك وزير التعليم، والله كون ما قرا الاستاذ ما يعرفش يجر القلم. المشاكل ولا لا؟ وحتى ولاد الوزراء كيقرا في الطيارة حتى صاحبي، وانت كتضحك علينا، حتى ولاد كتضحك علينا. ولد الوزير كدير طيارة كيقرا وكيجي. ولدي عنده جوج الاجازات وعنده في موريال، با لاباس عليه وخلص عليه وقراه في الخارج. واسي وزير العدل، قرتي عيالاتنا، عريتيهم، ويتبغى تعرينا وليداتنا في التعليم العمومي. ما حشمتيش؟ ما قلتيش حشومه؟ خص يكون راجل في مكان مناسب، رجل مناسب في مكان مناسب. لا، اخنوش وصل الهدف ديالو. قال ملي الله خدا الرئاسة غيعاودوا للمغرب التربيه، وتيعاود لينا التربيه. إضراب وطني جديد الأسبوع القادم، أيام الاثنين والثلاثاء والأربعاء والخميس، والمهزلة لا تزال مستمرة، حتى أن الصحافة والإعلام الغربي تحدث عن هذه الفضيحة التعليمية للمغرب واستهزأ بالحكومة والدولة المغربية على ما يحدث في قطاع التعليم. Compensation taxes and abolishing pensioners' tax deductions. Representatives of nearly 20 سمعتهم كيقولوا باغي يحرقوا، باغي يحرقوا، قالك باغي يمشيو لل bateau، باغي يحرقوا، باغي يمشيو بلاد البلاد. تقهروا ووليداتنا تقهروا، باغي يحرقوا.